السلام عليكم متابعيني، السلام عليكم متابعاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنى لكم ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال، نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا يلقاكم بخير وعلى خير وما ناقصكم خير. المهم بنات، امطار الخير الله يدخل علينا يا ربي بالصحة والسلامة وزيادة الرزق والله يرحمنا. الوقت البنات بغات الشتاء باش العام ان شاء الله يجي زوين. المهم كما قلت لكم بنات، الله يجعل هاد الامطار هذه تكون امطار الخير علينا وعلى جميع المسلمين في جميع انحاء العالم يا ربي. الشيوه توحشناها، توحشنا الجو ديال الشتاء، توحشنا الجو ديال البرد، توحشنا نلبسو حتى حنايا les manteaux، نلبسو الكبيبطات، نديرو الطواقي ونسخنو يدينا. توحشنا داك الجو اللي كان الصراحة اشتقنا ليه، لان من زمان ملي كنت صغيرة انا ما بقيتش شفت ديك الشتا الكثيرة وداك البرد، داك السمر اللي كان والدينا كيدفيونا فيه. تقدر الوالدة دير مجمر هكا ديال الفاخر ونبركو نتعشاو وكنسخنوا فيه. صراحة كانت واحد اللحظات اللي ما كتنساش. الله يرحم ميمتي في هذا النهار ويوسع عليها والله يرزقها الجنة يا ربي. كانت مرأة طيبة، كانت مرأة مناضله، كبرت 10 النفوس، الحمد لله على كل حال. كيجيو عندي les clientes. المهم بنات، كما قلت لكم رجعوا للفصاله والخياطه. alors البنات اليوم بغيت نشارك معكم واحد المخوار ديال الجوهرة، يعني شي حاجة اللي جديدة. ها انتم قطعت لي ال col، ما كانش مقطع. دابا غندير ليه شوية ديال العافية من هنا باش بحال نقول لك كنثقفوه، تنقولوا بحال هكا كنثقفوه ال manche هو هذا. المهم غنوريكم الطريقة البنات، ساهله وبسيطة لاي وحده عندها مخور وبغات تخيطو تفصلو وتخيطو راسها. المهم البنات كنشوفوا بعدا كاين المخور، هادي العلبة ديالي، تنشوفوا المخور كندرسوه بعدا، نشوفوا القضية كيفاش دايرة، نشوفوا ال manche فين جا، ال col فين جا. كنشدوه البنات كنحطوا الكم على الكم بحال هكا. هانتوما البنات كنتنيو على زوج، شو تنتني الثوب على زوج بهاد الطريقة هادي وتنخرج لكم. انا كنفضل حيت هاد المخاور فيهم جوج شكال، كاين الشكل اللي كيتباع في المغرب وكاين الشكل اللي كيتباع في الخارج. كما قلت لكم البنات كاين واحد المخاور كيتباعوا في الخليج، الطريقة باش محطوط فيهم الطرز غير المخاور اللي كيتباعوا في المغرب. d'accord، هادو المخاور اللي كيتباعوا في المغرب كيديروا لهم ال manche هنا في الطول ديالهم، واحد منا واحد منا. اللي في الخليج لا، تيديروا لهم ال manche في التحت كاع، وهذيك الطريقة احسن من هادي. هادو ديال المغرب البنات. كنحاول نشد بالفنيته هنا الرشمه، يعني الطرزه كنحط الطرزه على الطرزه بحال هكا باش ما يتفاوتوش ليا، وكنشد هنا بفنيته هانتوما، وثاني كنجي هنا وكنشوف الطرزه على الطرزه وكنشد هنا بفنيته. هاد الحركة ضرورية البنات ديروها. ها البنات اللي باغيين يفصلوا البياسه ديالهم بوحدهم، وهذا اللي كنعطيكم كاع les détails ديال les détails باش ان شاء الله اللي عندها مخور تخيطوا راسها ما تحتاج حتى شي حد، تفصلوا راسها ما تحتاج حتى شي حد. صافي البنات تنشد بحال هكا، تنحط ال manche ديالي. انا في هذا المخور غنخرج لكم هو الاول. قلت لكم هذا مطروز في المغرب ماشي بحال ديال الخليج. اللي مطروز في الخليج الطريقة باش محطوطة لكم، محطوط بواحد الطريقة زوينة، يعني كتفصلي الصدر ال devant والظهر هما الاولين عاد كتفصلي لكم. mais هادو ديال المغرب لا، فيهم مشكل. d'accord البنات ناخذ العبار ديال la cliente، شوفوا السنتيم ها هو. ناخذ العبار ديال الكليانه، نقطع راس لكم بحال هذا الشكل. la cliente عندها 56، غنزيدها سنتيم ديال الخياطة، هنا جوج وهنا سنتيم، هي 3. هي غنضرب على غنقطع على 59. كنحاول هنا نشوف واش الثوب متني على زوج. غادي نقطع على 59 البنات. واحد البنت قالت لي علاش ما كطراسيش، قالت لي تبارك الله عليك اختي، ولكن بغيت نقول لك علاش ما كطراسيش. ها انتم البنات راه مع الممارسة، راه سبحان الله مع الممارسة راه ما كتبقايش تراسي، مع الممارسة الدائمة وديما كتفصلي وديما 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 صافي تيولي يبان لك العبار. وانا سبحان الله انا عندي موهبة، انا عندي الفصاله موهبة. مازال دابا عييت، ما راه كنت كنخرج من يديا موديلات top top top، موديل كتلبسيه غير انت بوحدك، ولكن دابا شوية الخاطر ما بقاتش، ملي ماتت الميمه الوالد عيان، حتى حاجة ما بقات هي هذيك، حتى حاجة ما بقات كتحلالك. الحمد لله على كل حال. وكنعتذر على التليفون البنات، راه التليفون عندي ما زوينش، دعوا معايا يجيب لي الله شي رزيق ان شاء الله وناخذ التليفون يكون مزيان. صافي البنات دابا ملي قطعنا سميتو المونش، غادي نقطع devant. هانتوما البنات غنثني الثوب هكا على زوج، ال col ها هو قطعته normalement ما كنكونش مقطعه، انا غير قطعته باش نوريه la cliente كيفاش كيتخدم. قالت لي وريني كيفاش غتخدمي ليا المخوار، واش غديري لي هنا garniture، هنا قالت لي واش غديري لي garniture، قلت لها لا ما غنديرش لك ال doublure. علاش؟ لان فيه هاد الفتيحات هادي باش كيعطي واحد le charme. انا غادي نفيكسي نفيني ال col عا هكا وغنفيكسيه بالعافية، صافي ما غاديش، صافي ما غادي يبقى يعني صافي غادي يثبت ال col، غادي يجيك مزيان. هذا ما كان. صافي البنات كنحاولوا نقادو مزيان، نقادد مزيان ونمشي مع ال sens ديال المخوار بهذا الشكل. normalement نقطعهم بجوج، نقطع الظهر مع ال devant، ولكن دابا حيت تقورت هنا نقطع باش ما يكبرش ليا ال col ديال الظهر، غنقطع غير هذا، نقطع ال devant عاد من بعد نقطع الظهر. صافي غادي نفصل دابا، نحاول الطوق نجمعو ليها بحكم la cliente ما كتعراش. ناخذ الكتاف، الكتاف عندها 41، زائد سنتيم ديال الخياطة، 20 ونص، يعني 21 ونص، 21 ونص. صافي غنقطع التركيز. هنا عندها 31، صافي البنات ها نتوما كما كتشوفوا هنا عندها 31. نتقل هنا، عندي الطابله شوية صغيرة البنات. صافي كناخذ الطول، غناخذ الطول la cliente عندي 136 متر 36، غنزيد 4 سنتيم ديال التكفيفه. صافي بهكا كما كتشوفوا البنات غنكون خرجت المخوار ديالي. ال devant هو هذا اللي فيه الرشمه، فيه الزواقه. دابا غادي نحاول نقطع الظهر. غناخد الثوب، غنثني على زوج بهاد الطريقة هادي. المهم بنات كنتنيو الثوب الباقي على زوج باش كنخرجوا الظهر، كنحطوا الدوفه فوق من الثوب. صافي البنات كنبداو نقطعوا الظهر ديالنا هو هذا. هانتوما كنقطعوه على الدوفو. صافي البنات كنحط ال devant على كما قلت لكم على الثوب على الظهر. صافي كنقطع. صافي البنات تنحاول نقور التقويره هنا تكون صغيرة باش الطوق يجيني صغير بحال هكا. كنقطع التقويره غير صغيرة بهذا الشكل هذا. صافي هذه غندير لها ال garniture، هذه غندير لها ال garniture. الظهر قطعته غير صغير تقريبا 7 سنتيم، دخلت هنا ب 7 سنتيم وخرجت. غادي ندير ال garniture لهذه. صافي وغادي نشارك معكم ان شاء الله الخياطة ديالو لانها ساهله وبسيطة، اي وحده فيكم ممكن انها تشري مخور وتفصلوا راسها. صافي فصلت قاديت كلشي تمام، قطعتهم. غادي دابا غير نكونطروليهم مع المخور مع la manchure. ال manchure هو هذا، ال manche هو هذا. غادي ندير لهم هكا. ها هما البنات جاو هما هذوك، ال manche جا هو هذاك. المهم البنات المخور ديالنا ديال جوهره هو هذا كما كتشوفوا معايا. ان شاء الله غنشارك معكم الخياطة ديالو، جا رائع وساهل في الفصاله. ما تقولوش هي شي وحده ما عرفتش تفصلو، راه ساهل ابسط منه ما كاين، لان مقادين لكم الطوق مقادين لكم الكمام، كيبقى غير تخدموا شوية العقل باش ما ديروش شي كارثة. حتى لهنا البنات تنقول لكم انتظروا ان شاء الله الفيديو جاي ديال الخياطة ديال هذا المخور، غنشاركوا معكم ان شاء الله. السلام عليكم.